إجمالي الزيادة في سعر المواد البترولية خلال ال8 سنين اللي فاتوا، هنلاقي إن بنزين 80 زاد من 90 قرش سنة 2013 ووصل ل 6 جنيه 75 قرش، بزيادة 7 أضعاف ونص، أو بمعنى تاني 750%. بنزين 90 اختفى تماما. بنزين 92 زاد من جنيه 85 قرش إلى 8 جنيه، بزيادة أكتر من 4 أضعاف، أو بالظبط يعني 432%. بنزين 95 زاد من 5 جنيه 85 قرش للتر ل 9 جنيه للتر، بزيادة ضعف ونص، أو بمعنى آخر 153%. والسولر اللي بيأثر على كل حاجة، أكل وشرب ومواصلات وعمالة ومرتبات وزراعة، زاد من جنيه وبريزة في 2013 وصل ل 6 جنيه 75 قرش، بزيادة أكتر من 6 أضعاف، أو بالظبط الزيادة 613%. غاز السيارات زاد من جنيه و10 ساغ للمتر المكعب ووصل ل 3 جنيه ونص، بزيادة أكتر من 3 أضعاف، أو بالنسبة المئوية 318%. هنشوف دلوقتي مقارنة حية على مدى 8 سنوات من زيادة 2014 لحد 2021 شهر يوليو اللي احنا فيه حاليا. المقارنة بين زيادات أسعار الوقود في مصر، ودخلت معاهم سعر خام برنت عالميا. في البداية شايفين سعر خام برنت بدأ ينزل، لكن أسعار الوقود في مصر بتزيد بنسبة كبيرة، وده راجع لأن الدولة شالت الدعم عن المحروقات من ضمن حزمة الإصلاحات الاقتصادية، الدعم اللي كان بيستهلك 20% من ميزانية الدولة. زي ما احنا شايفين السعر مستمر في الزيادة رغم هبوط سعر خام برنت عالميا. دلوقتي لو شايفين الصعود الرهيب في أسعار الوقود في مصر سنة 2016 و2017، وكمان ارتفاع سعر خام برنت، واللي حصل في مصر ده بسبب تعويم الجنيه وتحرير سعر صرف العملات. هنلاحظ طبعا زيادة كبيرة جدا في أسعار الوقود وارتفاع قليل في سعر خام برنت. السعر مستمر في الزيادة في 2018 زي ما شايفين. في آخر 2019 وبداية وباء كورونا هنلاحظ بداية هبوط سعر خام برنت علشان إغلاق المصانع والحظر في العالم كله، والطلب على خام برنت بقى قليل. بس رغم كورونا السعر في مصر ملوش أي علاقة وشغال في ارتفاع. 2020 هيبدأ خام برنت في الارتفاع بسبب ظهور اللقاح وبداية انفراج أزمة كورونا وفك الحظر، وعندنا في مصر هنلاحظ ثبات الأسعار، وفي 2020 انخفاض بسيط. في أبريل 2021 زيادة بسيطة ربع جنيه، وفي 23/7/2021 زيادة بسيطة ربع جنيه كمان بسبب زيادة سعر خام برنت. هنتفرج على المقارنة مرة كمان. طيب السؤال هنا، بما ان الأسعار استقرت في 2021 والزيادات في أبريل ويوليو بسبب ارتفاع سعر خام برنت عالميا، هل هنشوف هبوط في أسعار الوقود في مصر لما يهبط سعر خام برنت، ولا احنا شغالين مع برنت في الطلوع بس؟ عموما غدا لناظره قريب، وخام برنت دايما في صعود وهبوط، واكيد هينزل سعره قريب، وهنشوف هل السعر في مصر مرتبط فعلا مع خام برنت ولا الكلام ده في الطلوع بس.
نهاية الفيديو أتمنى أكون قدمت معلومة مفيدة. لو حسيت إنك استفدت شير الفيديو علشان غيرك يستفيد، ودوس لايك، وممكن تشترك في القناة عشان تجيلك فيديوهاتنا. أشوفكم على خير. سلام.